يا صباح الأنوار، يا صباح السعادة، يا صباح السرور، يا صباح التفاؤل، يا صباح كل شيء حلو. كيفكم؟ شو عاملين اليوم؟ يا رب تبدأ رحلتنا. يا ساتر، اعطوني هذا أول شغلة. تلعبوا بلاي ستيشن؟ يا عيني عليكم، تعالوا عندي يا حبايبي، تعالوا تعالوا يا حبيبي. هذا فيتامين د. هذا ما طريق بس بيقلل المعدة. بقلب المعدة قلت لي. تعالوا يا حبيباتي، تعالوا تعالوا يا حبيباتي. صراحة طيب، أنا عجبني. طيب طيب ابني، طيب. بس بيقلب المعدة. بيقلب المعدة. لك مرة الصغير. تعالوا هون، تعال انت، تعال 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 فستك، تعالوا. تستاهل. لا شو اللي دخيل؟ شوف. واحدة، اثنين، ثلاثة. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة. يلا بلعها، والله بلعتها، بلعها. يلا بلعها. يا عيني عليكم. أنا بلعتها بابا. وانت بابا وانت. لا ابني، لا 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 لا، لا، انا اخذتها لا، لا، لازم، لازم. واخذتها عرفتوا؟ انتوا لانه صغار هذاك بتيجي عيارة ثقيلة. صباح الخير حياتي، صباح الخيرات، صباح الليرات يا عمري. يسعد لي صباحك الحلو انا يا حياتي انت. الله يسعد. Wir könnten noch so viele weitere من هون لهون. يلا حبيبتي يلا. جايين. مين اللي دخل على الغرفة لهونيك؟ شغلوا ابني، شغلوا شغلوا هيك. مرحبا يا شطورة، good morning. Good morning. يا عمري أنا، أنت وأميراتك الحلوين. شو هالأميرات الحلوين هدول؟ شو هالأميرات الحلوين؟ شو هالغرفة الحلوة؟ ولك شو هالترت، لك شو هالشعرات المكنفشين هدول؟ خربتي شعراتك؟ ايه ايه. شو رايكم افتح لكم صالون بالبيت وارتاح؟ تعالي عمري، تعالي اشوفك. نروح نجيب ابو صاحب المنصب. قلنا تعي قربي قربي لعندي. ايوه. منه كتير. ايه مو كتير. 1 2 3 4. يلا دخل شعراي بعينيك. Okay يلا بلعتيها شطورة يا عيني عليكم. لا لازم نتجمع كلنا حتى نجيب صاحب. فطرتوا بيض مو؟ ايه. يعني لازم ناكل مكسرات وكاجو كوجو. لا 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 لا، شوي شوي عليهم. الجوز. انتم طلع طلع الكاجو، شفته؟ شوي شوي ولك ابني، كترتهم كمان ما هي منيحة فكرة. معلش، يعني واحد شوي شوي شوي، كل يوم عم ناكل شوي. شوي شوي لك بابا. ماني انا فشلت، مرعوب حدا بالرعب ابنه. تعال تعال نتجمع على صاحب المنصب. سنون هدي. اهلا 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 يا سنود، اهلا اهلا. Good morning يا حلو، good morning. هذا اشو؟ هذا نفس امبارحة، هذا اشو؟ صار يجقجق الصبي. تعال هون لاشوف، تعال. مبسوط فكرك. اشوف. طيبة؟ طيبة؟ يلا كش كش كش. مين ضل عندي؟ ما ضل حدا، خلص هدول هن. حاج بركض من ولد لولد كل يوم حتى اعطيهم الفيتامين D. عندك نقص شيء بالفيتامين؟ يلا افتح افتح. عندك نقص شيء بالفيتامينات عروسي؟ ست الحسن الساعة 12:30. ورجيني شعوركم انتوا، ورجوني شعوركم. والله شعوركم ما هي طويلة، انتوا ناكشينها. خلي شعري كثير حلو. ها؟ وانا كمان خلي خلي حلو. بدي اصور كليب الأغنية الثانية من الألبوم. الأغنية الثانية. اليوم رح تنزل أغنية. ها؟ صار في عنا خطأ صغير اللي هو تأخير عن الأغنية ساعتين، يعني بدل 5 7، عرفتوا؟ بتوقيت السعودية ولبنان وهيك 6، 7 بتوقيت الإمارات، وفي توقيت السعودية الساعة 6. فصار في عنا هيك خطأ صغير ما بيأثر على العموم، هي موجودة عرض أول، فبدي أحضر للعمل اللي بعده. يعني كل أغنية رح يكون في بيناتهم 3 4 أيام للأسبوع maximum، okay؟ بين تصوير وكذا وهيك، فكل ما خلصت وحدة تقريبا 6 أعمال. فإن شاء الله كلهم رح تحبون، والعائلة كلها رح تشارك، كلها رح تشارك بهذا العمل، okay؟ لأنه هذا العمل. بيحكي عن الدنيا، حبوا الدنيا، حبوا بعض، عن الفرح، عرفتوا؟ نحن بحاجة لهي الطاقة. بما انه نحن العائلة الفرفوشة فلازم كل يشارك بهذا الكليب. خلينا نشوف ننوش. وين ست الحسن؟ وين؟ شبك فتنا على امك فتحنا، يعني شبك انت؟ استغفر الله العظيم، بيتي هذا. يلا قومي جهزي حالك، قومي يلا جهزي الاولاد. انا رح اخذ معي احمد وايهم، خلي معلش بنحلق لهم هيك بظبط لهم، عرفتي؟ يلا ست راسي، هن ما بدهم حلاقه والله، ما في غير انا طلعوا دغري، مو انا لحية وهيك فدغري بتطول، بس انه اكثر شيء بسشور لهم بظبط لهم حسب، يا بحلق لهم ما بعرف. يلا تفضلي. اعطيتهم فيتامين دي، هلا تروحي تعطيهم، لا تقربي علي، اتركيه. لا تمام. طيب معك بيتدلل ومعي دغري فتحوا تمهم وفضيت لهم فيتامين دي. طيب اطلع انا اروح حبيبتي؟ روح انا معك. لا ماني رايح لتقومي من الفرشة، بعرفك ترجع على الساعة 3 لسه نايمة. كل الستاير وشغلت الاضويه، يعني انا بدالك والله بقوم دغري بقوم. قومي او لا؟ جهزتوا؟ وينهم؟ وين الاولاد؟ تهت؟ يلا ننزل اشوفهم تهت تهت تهت، شو بدنا نعمل؟ احمد ايهم جهزتوا بابا؟ يعني انا رح يكون لهم اول ظهور في كليباتي. لازم يكون حماسكم غير شكل، لا تقولوا لي. عندكم نادي؟ لا لا بكره. تفاح ولا؟ كل يوم بياكل. جابت لك تفاح؟ انتوا حبيتوها لميري؟ كلها. ها؟ حبيت كثير ميري. هيك. ها شوفوا الولد لو ما له مرتاح هيك ما بي، عرفتوه؟ ما بي، لانه بيلفي على اللي بيلفيه، فحاببها. شو هاي؟ شو هاي؟ شو هاي وقعت؟ كش كش كش. مشكلة. بابا اطلعي لعند ماما قولي لها فكي لي شعراتي. يلا قولي لها قال بابا فك. وهي كمان لا، هدول زوقوا بايدين. الغرفة بابا، فوتي على الغرفة. يلا اطلعوا اطلعوا. ايه احلق، مع انه ما بدكم حلاقة بنوفرها لاسبوع الجاي. خليها حلاقة المدرسة، ايش رايكم؟ نروح ايه خليها خليها حبة، ما بدي احلق، انا ما بدي احلق. ولا برافو عليكم يا اولادي، حلاقة المدرسة احسن. ايه كثير حلو. اصلا كل بقي 14 13 يوم يمكن للمدرسة. اصلا شعرنا لسه ماله طويل، بس يطول نحله، ما في داعي نحله. كثير حلو شعري. يا سلام على الحرص، ولك يا عيني على الحرص. يلا يلا ما يلا يلا يلا. شلون ما بدكم انتم مش حتلعبوا بلاي ستيشن؟ اطلعوا. لا لا خلص دورة، لسه انا بدي العب المساء. يلا. بابا قال لي ساعة لهلا ما لعبت من الصبح. بتلعب بس ترد على كيفكم الشغلة، بدكم تحلقوا. حريصين. قوم هيك، قوم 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 كش. يلا شغلت السيارة عم برد لكم اياها، تفضلوا.